المدرب، انا درت معاه un entretien تاع واحد 3 سوايع، المدرب، اللاعبين. شو اللاعبين لحقوا ونجبدهم، لي زياني، بوقرة، عنتر يحيى، لحقوا قالوا لي انا ما كان لا tactique لا والو. قال لك دخلنا لل terrain. عيب هضر بحال لا لا، انا نقول لك، شوف، قال لك يعني عيب عليك، عيب عليك زين. هذا حقيقه. راني التاهل. لا لا، انا répondre له. عيب عليكم. لماذا؟ عيب عليكم. لماذا؟ يا رفيع، يا رفيع، باش نولي لهاد، اسمع، عيب، خليني نكمل. صح، شو انت راك تشعل في، مانيش نختصر parce que واش حبيت نفهم هذاك si c'était. يا رفيع، يا رفيع، اسمع لي دقيقه، عمير، دقيقه دقيقة، والله دقيقة نعطي لك البالون. شو، اسمح لي، مانيش خوك ما دار والو. سعدان يدافع بشراسة عن سعدان، هذا موقفه. او محمد او entraîneur. هذا بشراسة لانه موقف. يا رفيع. لما قال لك انا عندي، نعم. نعم. نعم، رفيع، رفيع، سبحان الله، رفيع، نعم، رفيع، سبحان الله، رفيع، رفيع، سبحان الله، رفيع، انا اتحدث عن الحقائق، لا ادافع لا عن روراوة ولا. سامحني، خليني اتحدث. والله ما يفهم. تتركني اتحدث. شوف رفيع، والله ما يفهمنا المشاهد، والله. اسمح لي دقيقة، والله دقيقة. زين عمر لما تحدث، زين عمر قال لك أنا عندي، قال لك تحدثت مع اللاعبين، قال له والله دقيقة، قال لك والله لا خطة ولا شيء. لماذا أنت غضبت؟ هو عنده مثلا دلائل، أعطي له دلائل أخرى. هو قال لك أنا تحدثت مع اللاعبين. يا رفيع، اسمع لي. أنا لا أدافع. أنت راك تقول ما نسمعوا، أنت ما راك تسمع أكثر منا. نعم، تفضل. اسمع كي نكمل وبعد تجيني. تفضل زين، تفضل. مانيش نقولك l'entraîneur ما دار والو، mais هذاك le moment les joueurs étaient sur un nuage parce que bon، الحقره اللي صرات في l'Égypte ولا او محمد داوي يعيش هكذا des moments، بالك Coupe d'Algérie des fois بالك يهضر، لحقت مع الاربعة finale، des fois بالك، مانيش نقولك محمد ماهوش مدرب كبير ولا ما عندوش كفاءه، بصح des joueurs ils sont dans un nuage، خلاص راهم شافوا الاجواء وكذا والاخر، ils peuvent plus. محمد des fois تهضر، est-ce que joueur يشوف فيك ولا يسمعك او il est dans sa bulle، وهذه معروفة في ال football. مانيش نقولك رابح سعدان ما دار والو، وعلى كيف تكاليفينا. مستحيل، لا احد ينكر ما وكيف ربحنا زومبي، وكيف ربحنا مصر هنا في بليده 3. طبعا. وكيف ربحنا رواندا، وكيف مانيش نقول لهذاك le match. هذا يمكن ان يقدم سعدان لانه سعدان ما قدمه للكرة الجزائريه. تنحي للمناصرين. اسمع، شفت واش صرا في الجزائر والمدن الكبرى يعني في بلادنا هذاك. فرحة كبيرة. الشعب ماشي مقبل فرحه، الشعب هو اللي poussa، هو اللي مد هذاك le courage. les joueurs ils sont donnés à fond، il faut dire ce qui est. وبعد l'entraîneur. على اساس كنا في ام درمان directement، c'est ça. الجميع ساهم.